عيد اليوم الكابوس. الكابوس. اي اليوم هذا قاعد كان. يلا ستر. بس ده ما في شيء. إيه. صح؟ يلا سترك. انا ما اعطيتك business card. لا ما ابي business card، ما دام هذا شغلك يخوف. ما دام هذا شغلك. business card موجود ال card. كابوس. انا ما انا مستوعب لحد الان، قسم بالله العظيم مش عارف. انا ريال تفاجئني ترى. هذه شلون دشت وطلعت؟ هني في نار حريقة، فالمفروض يكون عندنا مطافي الحين في اللحظة هذه. انا شاكر لك، بس لحظة، عندك سيجارة؟ لا تبغى بولع. مشكور. مشكور لك. كل عافية. ما قصرت حبيبي عزيز. القلم اي رسمه ما تراوين احد. لا تراويني ولا تراوين احد. اي شيء، اي رسمه. اي رسمه بس ما حد يشوف. مهددة في كل شيء. والله يعني وجع. يلا خلصي هلا حبيبتي. يلا لابس عشانكم. من غير اشوف. خلصتي؟ شيء بسيط. يلا اصبر عدل. زين خذ راحتك. يلا. ما اشوف، انا ما اشوف، صح؟ ما اشوف. خو انت اللي ما تشوف، انا مقمض عيني ليش؟ ترى قاعد اقول لك لا ما يلا. ابيك تفكرين في الرسمة. عشان تعرفون الزعتر شو يسوي. بعد؟ انت ما قلت لي شو رسمتي. انزين. وياك. ابي بخير. يا ويل انا امضيه اللي يتكبر عليه. يلا. ما رسمت شيء. يلا يلا خلاص. هاي رسمتي، لا تشوفين. يلا رسمتي يا. هاي رسمتك. انزين. رسمة الاستاذة. انزين. صح؟ ايه. رسمة من مليون رسمة. ايه. ولا؟ ها؟ من مليون رسمة. من مليون، كان ممكن يكون أي رسمة. okay. رسمة تشوفينها. اطالع. دائما لا. وردة وردة. تعمير بلشنا. بالخطر. نقرا. وفي رعب وما رعب. ولازم كابوس. اصلية. اي okay. اصلية. اصلي فولاذ صدق. بالجمجم. اي okay. ما اقدر ما اقدر. ايش تبين انت؟ ما اقدر ما اقدر. شفته. اشيله؟ مزج ما شاء الله. هاي دام بالعافية. حاطه بخشمك شبي فيها يا ريال؟ خذه وحاطه باذنك عادي. ايش فيك انت شو ما اقدر؟ ما اقدر. شفت شلون؟ اعطيني درنفيسه حيدخله ليني الحين. يعني شيء على قد، يعني انا شكلي كذي ما يوحي لك انك تسوي شيء على قد. تعال مني. سويتني؟ ليش؟ اي يلا. اعطيك ورقة. انزين. خل اغراضي مني. ابيك ترسمي لك رسمه بسيطة خفيفة بس أنا اي شيء، بس ما تراوين ما تراوين. شنو تبيني ارسم لك؟ اي شيء تبين ارسم لك. اي شيء حاب من غير ما تراوين حد، لا انا ولا الكاميرا، لا ما حيشوف. شيء بسيط خفيف. ترى ما اعرف. حرق قلبك. بس تراونا حق المشاهدين شنو عقب شوي، اي بس مو بحين. okay. رسمتي بس لا تراويني اياه، تجربيه تحت. عقب تجربيه تحت من غير ما اشوف. كذي؟ كذي؟ تبي القلم؟ القلم. دخلت هني. okay. انت رسمتي رسمه. اي. فكري في اللي رسمتيه. افكر باللي رسمته؟ إيه. okay. قدام السبوره السوداء قاعد ترسمين الرسمة هاي على السبوره، فكري فيها. طلع. شاء الله عليك. شو نعرف الرسمة ولا انا يذكرني ب character معين. لا تشوفين شنو رسم. زين، ذكرني ب character معين. هاي رسمتي، حطيها عندك، لا تشوفينها، حطيها عندك. زين، هاي رسمك، هاي رسمك ذكرني ب 7 Up شوي، وهاي رسمتي. يا لذيذ يا رايق. ممكن تحتفظ فيها. عندنا شوية موس هنا. إيه. صح؟ انت ما تشوف. ناخذ واحدة منهم. لا. لا. بالعافية. لا لا تكفى لا. والله اني خفت عليك يا حبيبي. كابوس يا حبيبي شوية. شرفتونا. شو رايك تقول؟ مشكور يا حبيبي، وانا سعيد بتواجد معكم بخير يا رب. مع السلامة. شكرا يا اخي، مع السلامة. القطعة اللي قلتها كذا. يلا يا نعم شوي. شنو هذا؟ شنو ايش قاعد تسوي؟ اشطح. ايش فيك قلب شمس؟ اقعد. طلع. من اللي طلع؟ من هو؟ واحد من فريق الوصل ما يسمونه طلع. ريحته خنينه. متعطر. اي حاط deodorant. ماسح الابر. اي ما شاء الله ما يضحك مصيج. الوجه الكاش. ايه. انت تعرفون اللي اني؟ بخير الله يسلمك. لا هذا الوجه الصمودي. الصمودي. ايه هذا ريحته يني. لا ريحته deodorant فاحة. لا حس الصابون.